السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناتي. اليوم إن شاء الله سأقدم لكم وصفة مطلوبة كثيرا، خاصة في هذه الأيام بما أنه صار الجو بارد جدا. نلاحظ أن هناك العديد من الأطفال وحتى الكبار يعانون من مشكل السعال أو الكحة الجافة أو حساسية الصدر. اليوم إن شاء الله سأقدم لكم وصفة من تجربتي الشخصية، يعني أنا أستعملها شخصيا، تصلح كثيرا وآمنة جدا للأطفال، تعالج هذا المشكل بشكل قوي جدا بمكونات بسيطة جدا. بالنسبة لهذه الوصفة أنصح باستعمالها مباشرة عند بدء هذا المرض أو مرض السعال مباشرة، يعني لا نترك مدة طويلة ثم نستعملها، لأنه مفعولها يكون قوي في بداية المرض، يكون أحسن. بالنسبة لهذه الوصفة فيها مرحلتين أو خطوتين سأتكلم عنهما بالتفصيل في هذا الفيديو. قبل ذلك أتمنى منكم تشجيعا لي فقط لايك وشير للفيديو حتى يصل إلى أكبر عدد من الناس، لأنه يحتاج هذه الوصفة فعلا. أيضا أتمنى من الذين أول مرة يزوروا قناتي لا يبخلوا علي بدعمي والاشتراك فيها وتفعيل الجرس، وسأحاول إن شاء الله إفادتكم بأنجح الوصفات، وأكيد أنتظر آراءكم وتعليقاتكم الجميلة. نبدأ في الوصفة. قلت في هذه الوصفة سنحتاج إلى مرحلتين. الخطوة الأولى هي عبارة عن شيء يؤكل، أما الخطوة الثانية فهي عبارة عن دهان يستعمل في الليل. نحتاج في الوصفة الأولى إلى كمية من زيت الطعام أو زيت الأكل، زيت الذرة أو زيت الطعام الذي نستعمله في الطبخ، الزيت العادي. نضيف تقريبا ملعقتين أو 3 ملاعق أو أكثر، ممكن على حسب الحاجة. نضيف تقريبا 3 ملاعق من زيت الطعام، ثم نضيف المكون الآخر وهو السكر العادي. أيضا نضيف تقريبا ملعقتين من السكر العادي. ملعقتين أو حتى 3 ملاعق. ونخلط جيدا مع بعض، نتحصل على خليط بهذا الشكل. بالنسبة لطريقة الاستعمال، يستعمل نعطي للطفل مثلا من سنة فما فوق ملعقة صغيرة من هذا الخليط، يعني في كل مرة، خاصة في الليل قبل النوم والصباح على الريق، نعطيه ملعقة من هذا الخليط. وأيضا أثناء النهار، يعني كل بعد مرور 3 أو 4 ساعات نعطيه ملعقة صغيرة من هذا الخليط، يعني في كل مرة نعطيه ملعقة صغيرة، خاصة قبل النوم وفي الصباح على الريق. بالنسبة للكبار أيضا تصلح معهم، نأكل ملعقة كبيرة بنفس الطريقة. هذا فيما يخص الأكل. أما المرحلة الثانية وهي أيضا مهمة جدا، تصلح كثيرا للأطفال الصغار وللأطفال الرضع، تستعمل في الليل قبل النوم. نحتاج فيها إلى كمية من زيت الزيتون، تقريبا ملعقتين أو 3 ملاعق من زيت الزيتون. نضيف لها نصف ملعقة من ملح الطعام، نضيف نصف ملعقة من ملح الطعام، ونخلط بهذا الشكل. وبعدها نضع هذا الإناء في حمام مائي حتى يسخن الزيت، نسخن الزيت جيدا. وفي الليل قبل النوم نقوم بدهن الصدر، منطقة الصدر ومنطقة الظهر
بهذا الخليط، آمن جدا، مجرب مني شخصيا. ندهن منطقة الصدر والظهر بالنسبة للطفل ونغطيه جيدا ونتركه ينام. صدقوني سينام نوم عميق جدا وسيختفي المشكل نهائيا. هذه هي الوصفة لليوم. شكرا لكم والسلام عليكم.